في يوم الجمعة ذهبت الأسرة إلى بيت الجد، فقصدت الأم وعفاف المطبخ لمساعدة الجدة. أما نور فقد جلست مع ابنة عمها يمنى تلعبان وتضحكان في إحدى الغرف. نور، يمنى حبيبتاي، هل أنتما من تضحكان بهذا الصوت المرتفع؟ نعم يا أمي، وهل هناك مشكلة؟ وهل نسيت أن أبناء أعمامك في غرفة الجلوس؟ ولا يصح أن يسمعوا صوت مزاحكما وضحككما. حسناً، سنخفض صوتينا. لم نكن نظن أن الصوت مرتفع لهذا الحد.